إنسان بده يسعى إنه يطور حاله بأي مجال كان بالدنيا، بيعرف كتير منيح إنه هو مضطر يتنازل. يا أما بده يتنازل عن إشي هو بحبه، عن وقت هو بمضيه مع ناس بحبهم، بيتنازل عن اهتمامات تانية هو ميال لإلها وبحبها، بس هو عنده تركيز على إشي معين بده ينجز فيه. هذا التنازل بيكون مجهد، بتعب الإنسان، مرات بوصله لمرحلة إنه من كتر التعب هو فعلاً بوصل للمطرح اللي هو تمنى من الأول، بس وصل له وهو منهك تماماً. أنا بدراستي اكتشفت شغلة غيرت لي هاي المعادلة بصورة كاملة. خليني أخذكم معي من الأول، من البداية. أنا كنت إنسانة مهووسة بالبيولوجيا، علم الأحياء، كتير بحب أدرس جسم الإنسان من لما كنت بالمدرسة. فأول ما خلصت دراسة فكرت شو التخصص بالجامعة اللي ممكن أنا أختاره بحيث إنه أقدر فيه أدرس الإشي اللي أنا بحبه، أمارس العلم اللي أنا بستمتع بدراسته، وبنفس الوقت أشوف فيه أنا مستقبل لإلي. ومن هون اخترت تخصص التغذية، علماً إنه أنا لما اخترته كان تخصص جديد، ما كان كتير شائع وما كان متعارف عليه، وهذا الحكي كان بوقتها يعني خارج عن أي إشي أنا ممكن أكون فكرت فيه بحياتي. اخترت تخصص التغذية وبدأت من أول ما بدأت بدراستي بالجامعة كنت أنا نشيطة جداً جداً جداً. وين في مكان ممكن يصير فيه تطوع، ممكن أنا أروح أنجز فيه، كنت دايركت أروح وأتوجه له. فأنا تطوعت من بداية دراستي بالجامعة مع الجمعيات المعنية بالتوعية الصحية، كنا نروح ننشر الوعي التغذوي الصحي، وكنت كتير شغوفة بهذا السكشن. ومن هون بلشت أنا أبني الهدف تبعي إنه أنا هذا التخصص اللي أنا اخترته هو التخصص الصح، أنا بدي أكمل فيه، بدي أنجز فيه، بدي أبدع فيه. سنة 2019 مسكت دفتر عندي، كنت كتير بحب أسوي جورنالينج، أسجل أهدافي، وأنا إنسان بحب إنه كل بداية سنة أخطط شو بدي أعمل بهاي السنة، شو بدي أسوي بالسنة اللي وراها. سنة 2019 كتبت بالخط العريض اسم الشركة اللي أنا بيوم من الأيام مؤمنة إنه أنا رح أعملها. شركتي قررت إنها تكون معنية بالأكل الصحي، بالتغذية، وإنه أنا فكرة الغذاء الصحي بدي أنشرها قدر المستطاع. هذا الحكي بسنة 2019. من وراها أنا كملت دراسة، تخرجت بسنة 2022 عفواً 2020، فوقتها كان كورونا، كان كل شيء مسكر، فما كان في مجال أصلاً إنه نتوجه أو ننطلق لسوق العمل بالطريقة التقليدية أو المعتادة. وكان وقتها مبلش السوشيال ميديا بشكلها اللي انتم هلا بتشوفوه الشكل الحالي، وقتها ما كان. فكان وقتها مبلش الناس عم تطلع على السوشيال ميديا، كل حدا بيحكي عن مجاله وعن تخصصه. أنا لأنه بحكم دراستي كنت أنا نشيطة كتير بمجالي، فكان عندي خبرة حلوة، فمن وقتها أنا انطلقت. من لما تخرجت أول ما خلصت دايركت سجلت أنا ماجستير، لأنه كنت مقررة من البداية إنه أنا شو ما كان التخصص اللي رح أختاره بدي أبدع فيه، بدي أكمل فيه. سجلت ماسترز دايركت، وبنفس الوقت بلشت أركز على إنه أنشئ العيادة تبعت التغذية، علماً إنه هذا ما كان الهدف اللي أنا كنت مسجلته بالدفتر اللي قلت لكم عنه سنة 2019. بدأت بعيادتي، وهذا الشغل هو قريب لقلبي لأنه أنا بدرسه، بستمتع فيه وبشوف أثره، فبالتالي كنت أنا شغوفة بتطبيقي له بالعيادة نفسها واستمريت عليه. بس أنتم بدكم تتخيلوا السيناريو التالي، إنه أنا عندي هدف معين بدي أوصل له، بنفس الوقت أنا يومي مليان بين شغل بين دراسة، وأنا كتير دريسة فدراسة كتير تاخد كانت من وقتي، وبنفس الوقت عندي شغلي، عندي عيادتي. وتخصص التغذية مو بس نحن بنغير فيه السلوكيات الغذائية تبعت الإنسان، هو تخصص فيه كتير أناليسز وتقييم لحالة الإنسان النفسية، الجسدية، شو وضع نومه، شو وضع حياته، ففيه كتير انتراكشن، فهو بياخد من طاقة الإنسان. هون أنا عم بدرس بدراستي عن جسم الإنسان، وعم بقدر أقرأ كتير منيح وأفهم شو الضغط والتوتر بيقدر يعمل بجسم الإنسان. فأنا أدركت إنه أنا يومي مضغوط، أنا من الصبح للمساء، من لما أفتح عيوني عم ببدأ شغل متواصل للمساء، عندي 3 محاور أساسية أنا مضطرة أركز عليهم، وعندي أهداف أنا مقررتها، مو مستعدة أتنازل عن ولا هدف من هدول الأهداف. طيب شو العمل؟ هل بقدر أنا أضل بين كل هاي الأشياء ومع هيك أنجز ومع هيك أحافظ على حالي، على صحتي؟ لأنه اللي نحن بننساه أو بنهمله بهاي النقطة هو إنه كثرة الضغوطات
قادرة تخلق منك إنسان صحياً مدمر. يعني أنت مو قادر تنام منيح، أنت إذا ما كان أكلك منيح فأنت ما عندك إنتاجية منيحة على مدار اليوم، فأنت وقع المهام نفسها عليك عم بيكون أصعب. أنت عم بتفيق مطلوب منك مهام معينة، عندك أهداف، أنت إنسان مقرر شو الاتجاه اللي بدك تمشي عليه، بس أنت ما عم تقدر تعملهم لأنه أنت ببساطة مجهد درجة إجهاد عالية. أنت أكلك مش تمام، أنت مرهق، ما نمت منيح، ما تحركت، أنت من الصبح للمساء مضطر تقعد. أنا إذا كنت باليوم مضطرة أدرس 6 ساعات وراها أشتغل كمان 8 ساعات، فأنا طول يومي قاعدة فعلياً. وهون رجعتني دراستي لنقطة الصفر من ناحية إنه شو قيمة أي إنجاز أنا بدي أوصل له كاتبته عندي على الورقة أو عم بطبقه بحياتي اليومية إذا أنا ما كنت عم بدير بالي على حالي وسط هاي الرحلة. ومن هون بلشت أخلق الأساس الثابت التالي، اللي هو إنه صح أنا ما حأغير الأشياء اللي أنا بدي أسعى لها، وأهدافي رح تضل زي ما هي، أنا مقررتهم وما بدي أغيرهم وعم بنجز باتجاههم، فأنا عم بشوف حالي بالناحية العملية منجزة. طيب خليني ما أنسى حالي وصحتي بوسط هالطريق، فأنا ممنوع علي إنه أنا وسط هاليوم أنسى إنه أنا آخذ مثلاً فطور صحي مغذي يعطيني طاقة كويسة حلوة، أقدر أنا لما أدرس لما أنجز أكون بتركيز عالي ما أكون مرهقة. ممنوع علي إنه أنا أضحي بعدد ساعات النوم، أسهر لساعات طويلة بس علشان أنا لما حأسهر حقدر أخلص المادة، زي كأنه أنا طول اليوم أجلت وعلى وقت المساء خليني هلأ أنا أنجز. هذا الكلام ممنوع علي. ممنوع علي أنا أنسى أشرب مي، ممنوع علي ما أتحرك، أنا طول اليوم قاعدة جسمي إله علي حق. هاي النقطة غيرت كتير أشياء بممارساتي اليومية، بحيث إنه صارت الممارسة اليومية اللي أنا هيك مقررتها، ما بقولكم إنه تغير القرار، هو القرار نفسه، بس صار وقع القرار علي أو وقع تنفيذ القرار علي أبسط، أسهل، ممتع. صرت أنا أستمتع أكثر بكل خطوة يومية أنا عم بعملها. انتقالاً من هون من بعد السنوات هاي وصلت للمرحلة اللي أنا فيها بنيت الأساس الكامل اللي أنا بحتاجه علشان أقدر أنطلق بالشركة اللي أنا كنت مسميتها ومقررة اسمها سنة 2019 على دفتري الصغير وكاتبة عليها أهدافها. بس يمكن اللي فرق معي إنه أنا لو ما وظفت اللي أنا بدرسه بحياتي كنت رح أوصل لهاي المرحلة وأنا مدمرة تماماً نفسياً عاطفياً اجتماعياً، لأنه إنك تكون مسؤول صح إشي حلو وبيعطيك استقلالية وبيعطيك تحكم لطيف مرات، ولكن هو بيتعبك فوق ما ممكن إنسان يتخيل أو يستوعب. لو أنا ما رجعت لنقطة الصفر ودرت بالي على جسمي على حالي بأثناء هاي الرحلة، لو أنا ضليت أجل عنايتي بذاتي لغاية ما أنا أوصل لهدفي وبوقتها بقدر إني أنا أدير بالي على حالي، كنت رح أوصل لهذا الهدف وأنا منهكة تعبانة مرهقة إلى حد كبير. لو بدي أحكي نقطة أساسية نطلع منها من هذا الكلام، هو إنه حلو كتير يكون عنا شغف، يكون عنا طموح، نسعى للأشياء اللي نحن بنحبها ويكون عنا تركيز، ولما حتركز حتضطر تتنازل بمواضع تانية وبنقاط تانية، هذا مفروغ منه. بس الأحلى إنك تعمل هالكلام وإنت داير بالك على حالك وإنت عندك أساس منيح وقوي وإنت مخفف الإجهاد على حالك، تبعدوا تماماً عن اللي بنسميه جلد الذات الزيادة، إنه أنا يومي أصلاً مضغوط، يومي أصلاً فيه مسؤوليات، ما حأحط حالي بموقع إنه أنا أجلد حالي زيادة وأضغط على حالي بزيادة. بالعكس، أنا لأني قاسية على حالي بموضع معين وعم بسعى لهدف معين حلو، خليني أكون حنونة على حالي ببقية الأشياء وأدير بالي على جسمي بالأساس. وشكراً.